السيارة تسير، الطيارة تطير، السفينة شنو تسوي؟ تغوص. عم روح روح عم روح روح روح، لا خلي الناس تضحك عليك، روح بعد لا تسويها. إيه، تفضلي. أبي وأمي يا ربنا يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأبو من أجلنا كم يتعب، أم التي أحبها. سيارة تسير، طيارة تطير، السفينة شنو تسوي؟ تبحر. تبحر. وانت صديقتنا شو تقولين؟ تبحر. تبحر. إجابة غير صحيحة. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا؟ مو عيب. رمضان كم مرة ذكرت بالقرآن الكريم؟ يومين. الان يعني تفضل استاذ علاء وياي انت، تفضل يعني. زين، إذا أجي آخذ منك دواء، أريد آخذ دواء وأريد آخذه ببلاش، تنطيني إياه ببلاش لو لا؟ لا. ليش؟ شنو سببها ليش؟ اسالهم، قول لهم ليش يا بلديه الدور، اسالهم، احكي لهم. والله حكي وياهم هم وينهم الاشياء؟ هاي الغمة تنشال عن كل البغية، وباء وكاغس وموت، طلعنا نصيح فك. يلا باي باي.